اخوي السلام عليكم. هلا اخوي حسون، سجاد، شلونك؟ بيساعدك. شلونك زين؟ شلونك زين؟ الله شنو اخوي يخليك. شو مفطر؟ كذي. انت الملل تصلي وتصوم واسفى عليك ابو علاوي. اسولف لك. شنو شكو؟ اخوي هو من ورا مرتي يجي صوم صلاة. شنو قل لي؟ يا خالة ما بعد ما اصلي ولا اصوم. يا اخي غير تقول لي شنو السبب؟ صار لي اسبوعين ما بصلي من وراها. شنو يعني غير تقول لي؟ حتى اخذك الواحد. سجاد. ايه. انا مو اصلي. ايه. مو ادنك على التربة. ايه. بالركعه الثانية اتذكر خشم مرته واضحك. وانت اخذك الشيخ. وين يعرف هذا الشيخ؟ بالدين وهاي. ومشينا للشيخ. وين هذا الشيخ؟ وين الشيخ عبعوب. شنو الشيخ عبد الدميج؟ شيخ من عشيرة. من عشيرة الفراي، شيخ معروف. والله العظيم مشينا. يلا قوم اخويا واسمع عليك صديق كذب تعال. يا المبسيني ما تدري الحزن مو عيب. شنو اخذك للشيخ صديق كذب؟ الشيخ يشوف ما عندك. اقدر اصوم من ورا. يا اخي الشيخ يشوف عندك ايش بيك ما يلا بيك صديق شنو؟ كذب شنو؟ الو شيخ وين راح الشيخ؟ يا شيخ؟ السلام عليكم. السلام عليكم. شيخ موجود؟ موجود. عندنا ولد شوية تعبان وهاي نريد نشوفه. بخاتك اكو واحد يجي الظهر؟ بعد شو نسوي شغله مستعجلة. شمس ما اشوف الشمس. والله هي هم طقتني الشمس بس شو نسوي؟ هو رجال يصلي ويصوم وصار. تطلع قبل. تطلع قبل؟ تطلع قبل. روحي. ايه. لو تروحي. الشيخ مبارك مساجد تربي. بعيد انت وين؟ هو هيك شنو بعد ثمانية. الله وياك. هذا الشيخ في فرح ان شاء الله. تفضل. لا يا اخوي صديق كذب واسفى عليك تعال. تعال. السلام عليكم. يا اهلا يا اهلا، تفضلوا. تفضلوا. الشيخ شوف سلام اهلا. موتتني. تعال. يا كل الهلا، اهلا وسهلا. السلام عليكم شيخنا. تفضل تفضل. تعال بوي تعال، بوس ايدي بوس ايدي بوس ايدي الشيخ بوس ايدي الشيخ. شيخنا استغفر الله استريحوا استريحوا. يا اهلا وسهلا، زارتنا البركة. شيخنا الله يساعدك. حبيبي مين جايب لك هذا الزلمة شوية كل ما يصلي. بس دقيقة انت احكي حبيبي. انا احكي شيخ. نعم. إيه شيخنا ليش ما خليتنا نحكي؟ والله شوية بوجهه بشوش، هو بي رحمه بي نور. رحمه يا اخوي بي رحمه حبيبي. الشيخ الله بالخير عليك. الله بالخير والعافية ان شاء الله. شيخ انا صار لي اسبوع ما اصلي. نعم. لان تدري ليش شيخ؟ شنو السبب؟ انا اقول لك السبب شنو. شيخ انا من اصلي زين يعني اوصل للركعة الثانية اتذكر خشم مرتي. اريد ابكي اتذكر خشم مرتي كبير واضحك اضحك بالصلاة اضحك. حالتك كلش تعبانة شيخ. هاي حالتك كلها من ورا خشم مرتك. ايه ايه شيخ اريدك الحل. انا اريدك في يوم تحل. سهلة سهلة وليدي سهلة ان شاء الله ان شاء الله خير. انت تطلق مرتك؟ تطلق؟ لا عزيزي هذا شيء غير مرغوب في الاسلام. هذه شغله ثانية ان شاء الله تمر لي بعد 3 ايام وانا راح اشوف لك ان شاء الله. شيخنا اعتمد عليك. اعتمدوا علي وعلى اجيب انا 3 ايام واجيبه بيه. الاحتمال. انا سولفت له عليك ترى شيخنا، قلت له شيخ ما عنده من يمه وتقدر. شيخ انا حكيت لك عنك. إيه شيخ عبعوب من عشيرة تشل فراي معروفين ترى. ونعم بي على راسي. شنو؟ عشيرة تشل فراي شيخنا هم الناس قالوا لي انت شي معروف. هاي اكله مخلمه تشل فراي. سويت عشيرتك اكل؟ يا اخي نعتذر شيخنا. عمي صدق شنو تشل عراي وين تشل فراي؟ ايش بيك؟ يا اخي شيخنا لا سمعت. المهم ان شاء الله تمروا لي ورا 3 ايام وانا راح اشوف لك. هاي هي بعد شيخ؟ هاي هي. فلوس فلوس انا بنجيك بعد. لا لا جايك الله فلوس حتى لو انا ابوي تعال تعال تفضل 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 تفضل. الشيخ اليوم يسوي لك حل يسوي لك. شيخ بس تقول لي قلت حق شيخ. ولك روح لقاله. شيخ بس تقول لي قلت له لك لا هلا ولا مرحبا، هم انت صار لي 3 ايام ما مصلي من وراك، اتذكر خشم مرتك ما صليت. لا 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 برع. شيء.